واش فراسكم باللي المدرب الجزائري ديال تنزانيا وقفوه بسبب تهجمه على المغاربة، على المنتخب المغربي؟ والمشكلة ان تنزانيا remplaçاو بواحد المدرب الاسم ديالو موروكو. ايوا انت اللي قلبتي عليها، انت لقيتيها. يلا سير شوف لك ما تدرب. Welcome to Morocco. لا والله، انا في رايي الخاص انهزمت بالنتيجه، ولكن تعرف قوة الاتحادية تاع واسمه تاع المنافس تاعنا، راهم قوة الان في افريقيا، قوة ضاربه يعني في كره القدم. والانسان كل واحد وقته. احنا حبينا نلعبوا مثلا على الساعة 2 زوالا، لعبونا هما على 10 تاع الليل ولا 8 تاع الليل. هما الان هم اللي هم يعني كما يقولوا راهم يسيروا في الامور تاع الكره تاع افريقيا. واش تحب نقول لك، انا نتبعوا، احنا من المتتبعين الان. Wait a minute. Who are you? بلد ايه فرض الكلام، ايه فرض، يعني راهم الان يفرضوا نفوسهم، فهمت؟ هذه هي الامر، ما عندك ما دير. الحاكم ايضا يفرضوا هما، يختاروه هما، لهذا راح تلعب يعني ضد منتخب كبير وتلعب ضد امور اخرى الخفية، فهمت، لي تاع كره القدم. هل تتخوف من الكولسه في كاس امم افريقيا؟ لا، انا شوف، انا بحكم يعني الفريق تاعي ولا تشوف في يعني معدل العمر هو اصغر معدل العمر في كل المنتخبات اللي تشارك في افريقيا. OK. Hi. OK. يعني ما عندناش نفس الاهداف، ولكن مانيش رايح باش كما قلت له انا باش واحد ياخذ سيلفي مع اللاعبين ولا، فهمت؟ رايحين نلعبوا مباراة باش يتعلموا اللاعبين هذوما، والنتيجة تقعد داخل الميدان. يعني ماناش داخلين باش نسهلوا المأموريه تاع المنافس، حتى هما يعرفوا. ايوا الاعلام ديالكم راه جر لك الشحيمه، واللي دار الذنب يستاهل العقوبة.